لا لا عشنا لي لا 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 هذا صار سيء لا قريب هذه تسمعونا بعدين ليه ولد على الوفاء والعز والطيب يا اصحاب انسحاب مثل القليل اللي وفى بروف انطلق نجرب بس انت عشت الدور لا حاول انك ما تكسحن عشت الدور وحلت ودي على تبي تسوي مني من الكاس سلام الله يسعدك شلون انت فين اسوي الحركه اللي شلون انت في الحركه يا بعد سلم على الوفاء والعز والطيب أصحاب مثل الخليل اللي وفى مع خليلا الوقت حال غيرت اللحن من اول طيب اقول لك ايش المعنى صرت اندفاعي اوه اسمع اسمع اندفاعي حبيبي اندفاعي اندفاعي الوقت حال وحلت ودي على احباب من بعد ما عشنا ليالي جميلة على الوفاء والعز والطيب أصحاب مثل الخليل اللي وفى مع خليلة الوقت حال وحلت ودي على أحباب من بعد ما عشنا ليالي هذا الوقت راح يا قلبي يا قلبي ابو راجع يا قلبي الله يسلمك ان شاء الله درب السلام وين تروح ايش اللي وين وين تروح تبي شيء وين تروح البيت اسالك حسب نمزح اسالك والله العظيم استبعاد ولا 24 ساعة يوم سلمنا على بندر بالله حب لي والله العظيم حب لي على خشمه على لا حب رمضان حلت ودي على احباب من بعد ما عادت ليالي جميلة على الوفاء والعز قلنا بنشتاق الكلمات الصلاة يرفع بي مثل الخليل اللي وفى مع خليلة المشهد المشهد شوية المشهد المشويش محمد السيد رحال والله ما في أبوك وحلت اسمع يا عبد المجيد أترجع للواف يلا بدنك أنا بدنك الصوت واخر خليك كده حزين يلا بدنك قاعد إذا كلكت وحلت ودي على أحباب من بعد ما عشنا ليالي جميلة على الوفاء اسمع يا عبد المجيد اترك رجال مش شحقوا وتراك شبابنا كلهم على ذا ودعتك الله يا مسافر وناوم فراق ما قدر استراح وحلت ودي على أحباب من بعد ما عشنا ليالي جميلة على الوفاء والعزل مثل الخليل اللي وفى مع خليل